راح نشاهد قانون حظر المثلية مجتمع الميم بناء على رغبة السيد الصدر في البرلمان قريبا. هذا الطرح يتعارض مع الوضع الدولي العام. يعني حتى أكون وياك واضح وصريح، أولا عرفنا وتقاليدنا وعاداتنا ترفض رفض قاطع مثل هذه الحالات الشاذة، لكن المجتمع الدولي يقول لك أنت ارفضه يمك، بس اكو شبه رأي دولي موحد حول هذا الملف، انه ما لك علاقة به ولا تمضي باجراءات تشريعية تفتح الابواب في دول اخرى للمضي بنفس الاجراءات التشريعية. احنا الان مراقبين دوليا. واحنا ما نحتاج قانون حتى نحرم الفاحشة. نحن نرفضه شرعا. لا، احنا قانون، احنا قانون سماوي الهي وعندنا دين اللي يرفض هذه الفواحش. بالتالي هل اكو اسمى من هذا القانون حتى اعالج مثل هذه الحالات؟